نهاركم زين حبابي الزينين، كي عشيتو، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم كاع بخير وهانيين وفرحانين. كي راكم دايرين مع الصحه؟ اخبار حبيبتي، اخبار خيتي وحمالي كتافي. اليوم جبت لك واحد البنونيه اختي، نبدا زمان ما درناش الروز، بصح هذا الروز اللي درته اليوم بالطما وقال لهم رقدوا وانا نغطيكم من قوة اللي بنين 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 بنين، زعما تاكلي ما تاكلي منه وماكش راح تشبعيه. لا درتيه فطورك عاوديه لعشاك. هاي سميته زعما انا بغيت نسميه روز البركان، ها زعما تجيك البركان كي تاكلي هذوك الحاشية كلشي يتهدم في الوسط. بصح البنه اختي زعما غير ديري ديك الفتله تاع الجمال خيتك وتزهالك الايام. الفايدة والحاصل ونسمو بالله بسم الله والصلاة على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا الحية الاولى اللي تبداي لي بها انا درت بالعبر، انت تبغي تزودي العبر زودي على روحك طبري راسك. وجدت كاس روز بسماتي ونص كاس تاع شوربة vermicelle normal. هذاك الكاس تاع الروز انا علاه درته بسماتي باش يجي نقولوا حنا مفرز، انا يعجبني نموت عليه. وانت اللي كان عندك ديريه، الا كان عندك الابيض ماذا بيك داك الابيض غسلي وعاودي غسلي وعاودي غسلي وعاودي غسلي وعاودي هكا باه من بعد ما يجيكش معجن.